الله أكبر. طيران الميج يلقي البراميل المتفجرة على مدينة الباب، على منازل المدنيين العزل. الله أكبر. خدوا كفاية زميلي معه اطلع سعيد. أبو عبده، أبو عبده، الله أكبر. طيران الميج يقوم بقصف المدارس في مدينة الباب. الطيران الحربي يتقصد مدرسة العساني في مدينة الباب. الله أكبر.